Hachis parmentier. هاد الاكلة نقد ناكلها كل يوم بلا ما نكره منها، من قوة اللي بنينه وسهلة في التحضير تاعها، حتى في المقادير تاعها جاية اقتصادية. نبداو بسم الله. نجيبو كمية تاع بطاطا على حساب افراد العائلة، نقطعوها بهذا الشكل الموضح في الفيديو. غادي نديرو البطاطا تاعنا تفيض على خاطر غادي نخدمو بها la purée اللي هي المكون الاساسي تاع هاد الاكلة. نديرو البطاطا تاعنا طيب ونروحو نخدمو la sauce bolognaise. في طنجره نديرو حوالي 5 ملاعق كبار تاع زيت زيتون، نحطوها على نار قليله ونحطو معاهم حبه كبيرة تاع بصل تكون مرحيه، ونحركوها بملعقة خشبيه. ونعاود ناكد لكم باللي النار راهي قليله. نديرو معاهم زوج فصوص تاع توم، نجمو ترحوهم مع البصل، انا غير باش نوريكم درت لهم كيما هكا. Sinon نتوما في الدار ديروهم direct مع البصل، رحوهم في ال hachoir وحطوهم في الطنجره direct. انا درت 500 غرام تاع لحم مفروم ولا كفته، نتوما على حسب افراد العائلة كل واحد يدير الكمية اللي يبغي. كيما شفتوا كانت congelée، خدمت بها مباشرة. الا كان عندكم نتوما frais حطوها تاني direct في الطنجره كيما شفتوا، وخلطوها مع البصل، ما تغفلوش عليها باش ما تنحرق لكمش. ونروحوا نضيفوا عليها ملعقة كبيرة ما تكونش معمره تاع طماطم مصبره، ونحركوها باش تدي لنا هذاك اللون الاحمر. ثم نروحوا نضيفوا لها زوج حبات طماطم يكونوا متوسطين، نرحوهم bien sûr، ونكملوا نخلطوا كيما هكا، ما نغفلوش على الاكلة تاعنا، خطره على خطره نحركوها. كي نشوفوا هذيك الطماطم طلقت الماء تاعها نروحوا نزيدوا التوابل اللي غادي يكونوا ملح، فلفل اسود، فلفل احمر، والتوابل تاع كفته، اعشاب بروفونس، وشوية معدنوس. كمية تاع التوابل تبقى اختيارية على حساب ذوق كل واحد. بعد ما نحطوا التوابل تاعنا نحركوا كل شيء مع بعض، نحسبوا 2 ولا 3 دقائق ونقلعوها من فوق النار. راكم تشوفوا la sauce تاعي ما شاء الله كي شابه، وهاد la sauce bolognaise تجي بنينه بنينه بزاف. بعد ما طيب البطاطا تاعي نحطوها في حاجة اللي تخلينا نخدموا à l'aise، تكون كبيرة شوية. نروحوا نهرسوها باي اداه عندنا، ونضيفوا عليها ملح وشوية فلفل اسود، ونحطوا معاها تاني كاس تاع حليب يكون حامي حامي ماشي دافي، باش ما يصراش un choc thermique بين البطاطا حامية والحليب يكون بارد، la purée تاعنا ديرنا تكتلات. نخدموا la purée تاعنا مليح حوالي 2 ولا 3 دقائق حتى نشوفوا المكونات اللي حطيناهم كاع نساجموا مع بعض. نروحوا نضيفوا عليها 2 ملاعق يكونوا صغار تاع مارغرين، ونكملوا نخلطوا حتى ينسجموا لنا كلشي مع بعض. كي ينسجموا لنا المكونات تاعنا نروحوا نجيبوا un plat اللي يكون يدخل لل four، يعني يكون يستحمل الحرارة يدخل للفرن. ندهنوه غير بشوية تاع زيت، نديروا له غير واحد الطبقة خفيفة تاع زيت، ونبداو نحطوا في la purée تاعنا. غادي نديروا الطبقة الاولى تاع بطاطا، وطبقه الزوجة تاع هذيك la sauce اللي خدمناها، la sauce bolognaise، ثم نعاودوا نديروا طبقه ثالثة تاع بطاطا ايضا، والطبقة الرابعة ثاني نديروا la sauce bolognaise هي التالية من الفوق. من بعد من نكملوا كاع فوقها نديروا fromage râpé اي جبن مبشور، ونروحوا ندخلوا ال plat في un four اللي يكونوا مسخنينه من قبل غير من الفوق، يعني يكون شاعل غير من الفوق، باغي ندوبو غير هذاك الفرماج. كلشي راه طايب على كل حال، ندوبو غير هذاك الفرماج وبصحتنا. حتى لهنا وصلنا la fin تاع هاد la vidéo، نتمنى تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم، جربوها على بالي باللي غادي تعجبكم. ما تنساوش ديروا لنا j'aime، commentaire و abonner، وبارك الله فيكم، شكرا.